في la page تاع طيبهم partager live ديالك. هاي صح. عبد الغاني العالمي، دوك يطلع عبد الغاني، دوك يطلع عبد الغاني يا اخو. ça va يوسف؟ غدا الحبس هذاك الموضوع تاعك هذاك؟ لا لا، شنو نقول؟ دخلي هنا بكحل، خليها بكحل هنايا. الله يربح عبد الغاني عالميه. خوتنا بارطاجيو la page، بارطاجيو la بارطاجيو خوتي الله، بارطاجيو. promotion في الرنج اليوم، اليوم خوتي promotion في الرنج. خوتي ايش قلتوا لي؟ اخر جبنا كرارس، ال stock تاع كرارس. خوتي السلام عليكم، les revendeurs السلام عليكم. ال stock تاع كرارس خوتي في الهويه. خوتي واش قلتوا لي؟ اخر جبنا كرارس، ال stock تاع كرارس خوتي راح يريب. السلام عليكم. خلاص. صباحكم طيبون خوتي، السلام عليكم خوتي. السلام عليكم، مرحبا بكم. مرحبا بكم. دوكا اليوم جينا عند خونا عبد الغاني، صاحبنا وخونا les hommes عبد الغاني. خوتي هدايا عطونا خوتي، طلعونا لكم، طلعونا les likes، طلعونا لكم خوتي les commentaires، القلوب، les commentaires. هاي عبد الغاني، كلمة عبد الغاني. السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم. اولا قلنا شكون عبد الغاني؟ عبد الغاني شكون عبد الغاني؟ وطيب. عبد الغاني bon ancien garage bien sûr. على الحس هاي قعدونا، هاي كراس الله، كراس الله الله هنايا مع خويا يوسف العالمي. يا خويا طيبوني يا خو. هاي عبد الغاني، اسطالي اسطالي خويا اسطالي. يا الله. خويا. السلام عليكم. عليكم السلام، عليكم السلام. خوتنا صحة فطوركم. bon عبد الغاني domaine اللي يخدموا l'autocollant هم يعرفونا، ancien garage، نخدموا le wrapping، ال film solaire، la protection générale céramique، que ce soit chimique ولا physique. خوتنا كونيكس عاودوا يطلعونا، عاودوا يطلعونا، دوك يطلع، دوك يطلع، عاودوا يطلعونا. حميم حتى كي يحبس كي يعاود يطلع. يعاود يطلع. واش دا خو هذاك ثاني؟ اليوم promotion خاوتي، اليوم matériel كاع يحيطح اليوم matériel خاوتي الخشين عند اخينا، promotion عالميه. غير بارطاجي يلاه خوتي، لحقونا 1000 خوتي، رانا نشري 100000. يا عبد الغاني، عبد الغاني واش تخدم عبد الغاني؟ bon السلام عليكم، نخدموا ال film solaire، نخدموا l'habillage اللي هو ال covering، l'autocollant تغليف السيارات، نخدموا la protection générale، نخدموا ال PPF، و même temps راكو تعرفونا نخدموا les formations les jeunes. اللي عنده دوكا خوتي عنده كاش سؤال خوتي دوكا قول له دوكا يسالنا، هذا كتبنا في les commentaires. تسمى واش تخدموا كاع؟ تسمى كلش عبد الغاني. نخدموا protection، اي كلش. حاجة تعني esthétique automobile. بارك الله فيك. حاجة اللي تخص تزيين السيارات كاع نخدموا. والله انا مش كاين خويا عبد الغاني. وشو حاجة انا نبداو باش بال عندنا ال SVR هذا في ال PPF، راح نديرو ال PPF. اش بيه هدايا؟ هذا راح نديرو له تصحيح الخدوش، من ثم نديرو له protection. les hommes حاس على الكاشة دقيقة برك معليش. الحس على الحس. الحس برك تاع الكاشير نقصلو. اي والله. كيما هذا درنا له تصحيح الخدوش ونديرو له protection بال PPF. تسمى اسمح لي، protection انا شفت الفيديو تاع عبد الغني غير كيما protection هذيك، تسمى شتك تحكم تورنيفيس ما يتخباش. مفتاح مسمار. les hommes لا اسمح لي يا اخو الكارشان كملوا بارك الله معليش. هكا الله يحفظك دوكا خلي الله يحفظك les hommes، بارك الله فيك جاري. تاع المفتاح تاع السكاره هذه. خاوتي تسمى كاين protection، خاوتي تسمى خاوتي كاين واحد ال protection ديالها خاوتي، دوك نروح نشوفوها في المرسيدس. هاي ليك هنا في الاسيس. هذه هي في الاسيس، بارك الله فيك. بارطاجونا بارك الله خاوتي. في ال A5 راهي مخدومة carrément، هذه 2020. تسمى دوك هذه غادي نحكم مفتاح كدا ما تخبش كاع. بلا garantie خويا، اضرب من الطرف للطرف ال vernis تاعك ما يتقاش. ما يتقاش كاع خوتي. خوتي هنا صحاب خوتي protection هذه خوتي كاين اللي يحب يديرها فوق la tôle خوتي، تسمى تحكم خوتي موس تضربها بالموس ما يصرى لها والو، تحكمها بتورنيفيس ما يصرى لها بالمفتاح. هذه من هذوك العباد خوتي جول يجي يزكر فيك يجي يخبش لك روسك يا خو. هذه خوتي مليحة خوتي، هذه مليحة خوتي صحاب ال matériel الخشين خوتي، اللي عنده matériel الخشين خوتي يجي خويا دوك انسان وشاري كروسه شكاره دراهم عبد الغاني. protection شحال تقامنوا اخو؟ ماشي خسارة اخو، كروسو يحميها même زعما. راح ينفيستي في ال matériel تاعو. عبد الغاني زعما غدوه زعما شي واحد يقيسني برا حاجة خفيفة. البلاصة هذيك باك نعاودو نحو ال PPF تاعنا نلقاو déjà صرات avec des clients. سميت تنحى PPF هذاك. يتنحى démonta. اه. هو ماهوش كيما السيراميك. خويا لاباس طيبون لاباس الله يحفظك. نعم. الله يرباك يا matériel. ال matériel الراج منا، الراج منا اسفيه. عبد الغني صحبنا، عبد الغني تاع بكري les anciens خويا، الله يحفظك خو. هذاك اللي عنده PPF directement. تسمى هذا PPF، هذا عبد الغني، تسمى matériel كاع يدير، même matériel خشين، matériel صغير. يبدا بال matériel الصغير، اللي يكسب يساعدو بزاف. وهذا عبد الغني درت له اسفل، درت له PPF، درت له هذا مازال. الله يبارك. وشوفوا ديك الجيالو هذاك، bien sûr. وهذا واش درت؟ وهذا واش درت؟ orange هذايا. هذا spécial، كي هو كي مولا هذا غلفناه complet بال grenade. هذا غلفو كاع، هذا غلفتو كاع، الله يبارك ها. وهذا فيه protection بال PPF، هذا راه مخدوم. هذا جيالو هذايا. هذا جيالو. هذا كيما قلت، هذا مولا شراه من la maison، جابوا لك direct، قال دير له protection. درنا له protection بال PPF. بارك الله فيك. يعاود يمشي فيه رايح، surtout ال piquage تاع الطريق. piquage، بارك الله، بارك الله. انا عندي fourgon expert فيه ال piquage تاع ال plateau، ال piquage تاع الباب، piqué لي كاع يا خو، خادم trajet. بارك الله فيك. وداك زعما يتريكلا، عبد الغني يتريكلا، نجيبه لك. عباك عندي panneau les côté panneau passager مضروب لي كاع بتقابي، متقوب جور تاع طريق، يتريكلا. بارك الله فيك. اسمع غاي عبد الغني، اسمح لي، اسمع ال PPF هدايا، الانسان يكون زعما في الطريق رايح للصحراء ولا اسمع الحجر هدايا. ال sable، الحجر. ما يصرى له والو، والله غير مليحة يا خو. تصرا ال PPF، و même pour PPF هذا ما فيهاش مليح anti-cicatrisant، même éconodérailleur. بارك الله فيك ها. كي تقيسو بسخانه يعاود يراطرابي روحو بروحو. فهمتك. technologie، surtout ال produit اللي رانا نخدمو فيه vrai، الله يبارك، vrai قوه. يعاود سيتي، يعاود يولي بلاصتو كيما كان. بارك الله فيك. كاين la brillance راه طلعت له واش كان. بارك ماشي. كيف هذا فيه une couche تاع السيراميك تنحط من الفوق من la maison تجي هكا. طلعت la brillance ولا، الله يبارك. ما يحكمش الماء. بارك الله فيك. يحل الماء hop. يهبط direct ها. الوسخ ما يحكمش. تسمى كيصب الشتاء، الغبره، الماء. parce que فيه une couche تاع سيراميك. بارك الله فيك. هو الفرق ما بين ال céramique وال PPF، céramique beaucoup plus يخدم chimique. chimique، بارك الله فيك. Déjà كي تحكم هكذا راه lisse. كل انسان وال domaine تاعو، سبحان الله. خوتي هذا انا خوتي تعرفوني انا خوتي، انا باش نلحق ندير لكم live عند انسان، تعرفوني بلي انا اخي، انا خوتي الصدق والمصداقيه، وماشي اي انسان ندير له فيديو. عبد الغني صاحبنا وخونا، كيما يقول خوتي، انا كيما نقول لك جميع حاجة خوتي مليحة نبعث خوتنا فيها، parce que عبد الغني اسمح لي، ال domaine تاعكم كيما ال domaine تاعنا تاع الحوايج، كيما ال domaine تاع الذهب، parce que عباك هادي ال domaine كاع فيهم الخدع. كاين عباد يجيب لك زعما نقول له باش يغلف لك كروسه، يجيب لك زعما ال rouleau تاع، يجيب لك ال rouleau troisième choix ويبيعوك على اساس premier choix. الظاهرة تصرا بزاف تسمى في اللي يخدموا ال domaine تاعكم، تسمى ال domaine تاعكم تما بزاف واعر، فيه الخديع، فيه الغش، فيه على بالي فيه بزاف عفايس. ال domaine تاعنا beaucoup plus باش الناس تفيق، عندنا des testeurs، ماشي كلام برك. بارك الله فيك. كي تيستيو ال produit تاعو نلقاه original ما original. بارك الله فيك. عندنا des testeurs spécial في les produits. تسمى هذا كي تشوف هذه تفيق est-ce que original، est-ce que حدو. الحاجة الاولانية la fiche technique. بارك باش نعرف la fiche technique. بارك الله فيك. شاري على avéré ولا troisième ولا EPPF ولا STEG. راني يعني تعرف fiche technique تاعها. بارك الله فيك. des choses انا ما نتكلش، نعاود نتستي ب testeur على تيستي تلقى شحال عاد توشتي الشمس، شحال l'épaisseur ديالها، راك معايا؟ و même les gens كي نديرو حنا les formations للناس. خالي بارطاجينا خاوتي. des formations للناس، علاه نديرو لهم حاجة مليحه، même si que يكون زعما يعرف يخدم ولا ماشي انا خير منه ولا هو خير منه. حنا toujours نلعبوا ال client فيها. محل تاعو، اسمح لي، محل تاعو جا سيدي خويا واجد، محل تاعو جا سيدي يحيى. كي تجي عنده قول له غير طيبون، دوك نطاقي la page تاعو فوق الفيديو. خاوتي اللي يجي عنده قول له غير اخينا طيبون عبد الغني صاحبي، واللي يجيب اسمي خاوتي تهلا فيه. كمل لي عبد الغني، الله يحفظك. les produits هادو surtout كي تحطوا على la tôle لازم تكون مصداقيه، parce que علاش؟ كاين des gens يحطوا un film chinois ويقول لك ايه، اسمح لي عبد الغني، دوك انا قلت لك، دوك نقول لكم ال domaine تاعكم كيما ال domaine تاعي. دوك انا لاريني كاين بيع حاجة اصليه، لازم يجي شريتي يبقى يجي شاني يبيع original، واحد اخر يبيع له في الكود هكاك، سما يقولوا original premier choix. كاينين des gens مساكن يجوا عندي لهنا، البارح صارت لي cas في série 7، مونطاولو، صفارلو، شهابلو، من بعد جا عندي قال لي voilà، نهار نحيناه لقينا له اسمو وخلصوا غالي السيد. سبحان الله يا اخو. الصوالح هادو. ما يخافوش ربي يا ما شاء الله هنا في الجزائر، ماشي غير هنا عندي. لا، كاين ناس تخاف ربي، كاين ناس تخاف ربي، مازال كاين مؤمنين، كاين ناس تخاف ربي سبحانه. كاين، انا نحكيو هنا دوك عباد اللي يخدعوا. شوف عبد الغني، اسمح لي، جميع les domaines، دوكا باش تشري حبه بقلاوه لازم تشريها ثقه. دوك يدير لك تاع اللوز يقول لك، يدير لك بالكاوكاو يقول لك باللوز. اي حاجة ولات فيها ثقه، اي حاجة يا اخو، اي حاجة يا اخو. لحقنا لواحد le point وين نحبوا الخدمة هذه. بارك الله فيك. فيها قليل. شوف، الخدمة هذه الانسان اللي يحبها ينجح فيها، حتى يطول عام عام صح ينجح، بصح كي تشعلو شمع فيه ينجح ينجح. يجي نهار. خوتي كيما عبد الغني خوتي، ماشي نزكي فيه خوتي، vrai انسان يتفاهم ليا ونحسبه كذاك. خوتي انا خوتي تعرفوني، ماشي اي انسان ندير له live. سما خوتي كي تجيو عنده يخدم لك حاجة protection، اما تاع اسمها تسمى اسمها ديال في جيالو. لا اسمه PPF. خوتي PPF هذا خوتي، هذا PPF هذا خوتي يدار فوق la tôle تاعك، هذا قاعد تخباش. خوتي سمح حتى خوتي اللي عنده matériel خشين، matériel خشين خوتي، دوك نديكم numéro تاع فوق le lien. اللي عنده خوتي matériel خشين خوتي، زعما خوتي هذه كرطه بمفتاح بالخاتم ما يصرى لها والو. même خوتي الناس اللي تخدم طراجي خوتي، اما matériel خشين اما matériel خوتي. وهذا ال range هذا، جبت ال range هذايا. ال range هذا un peu spécial. ال range هذا. كنا خونا اللي عزيز علينا ونحبوه. هذا بدلنا له couleur carrément. انا اللي proposé ت له la couleur. قال لي خليها في يدك ودبر. كلفت له بلي، قال لي ناردو راهو في 60 70% من la finition. هذا خرج ما شاء الله الله. كي جيت نحبو خليته سيركل ما يتحركش. الله يحفظك خويا، خرج ما شاء الله. هذا كان blanc ال manteau هذا. انا ثاني خاوتي انا جبت له T-Max يغلفه لي، انا جبت له T-Max تاعي خاوتي زيد يغلفه لي. هذاك كيفاش كان؟ هذا كان بيض. كان بيض. هذا blanc. كان شوف blanc. هذا رجعناه noir. هذا blanc ماشي شباب يوسف. ماشي يوسف. شباب، رجعناه noir. هذا blanc ماشي شباب يوسف، ال blanc تاعو يوسف. هذا في noir خاوتي هذاك شوله ولا بزاف شباب اخو. هذه خاوتي سما كاين اللي يحب خاوتي يجي يغلف. هذه 1800، هذه راح PPF، خدمنا لها PPF. كيما هذه خاوتي، هذه دار PPF، هذه كانت ال couleur تاعها هكذا. هذه خاوتي PPF هذا. هذه خاوتي دوك تدخلوا، دوك نديكم le lien تاع تدخلوا انستغرام تاع ولا فيسبوك راح تشوفوا خاوتي les vidéos. هذه خوتي هنا دار الحجر، شتك دار تاع الحجر وحكيتهم بال tourne، شفت كان فيها بالتورنيفيس. على هذه اللي درنا test. خوتنا PPF هذايا يديروا اسمه ناس تخباش ال matériel طراجي، surtout انسان كساب. بارك الله فيك. matériel جديد. بارك الله فيك خويا، من في الغسيل طيتها. كان نغسل يولي ما يحسنش بزاف. ترميلو. وما عنده باش نفسر، الناس تسقسيني بزاف، هذا كي نخدموه ما يتبعوش شامبوا ولا يقول لك غسلوا شامبوا ولا فهمتك، هذا غسلة تاع شربك تسمى شو. تغسل على روحك كيما تغسل غسله في lavage عادي، روح ليه يغسل وتربح في الامان. وكاينه حاجة واحدة اخرى مهمة ثاني في ال range، ال range في الكحل عنده واحد المشكل يا خو، يرفد بزاف الوسخ، بصح كي يديروا PPF اللي ما يطلعش الوسخ بزاف. parce que علاه المسكين. بارك الله فيك. اللي يجلس. واش طيبوا؟ لاباس ملاح، الله يحفظك. كيما اللي تنطيبون راح. الله يبارك خونا العزيز. انت تلاقيت مع جان، عرفت واقيل واش هنايا شكون بيرتوتا؟ تلاقيت معك déjà، لاباس خوك مليح، الله يبارك. هذه الياس اخ، خلاص هكا معنا، خلاص خلاص قلت الياس معنا. تسمى هادي واش حدير هادي؟ خدموها PPF تاع صاحبنا. هذه خوتي شفاو عليها على يومين، السمانه الجاية تشوفوها في فيديو، شفاو عليها. خوتي زوج دوك نحط لكم خوتي le lien تاع خونا عبد الغني تشوفوا كاع واش كاين. وانا T-Max تاعي هاولي خوتي، جبتو له كان مغبى، خرجتو له ديالك، هذا كان مرمي في الكراج. هذا ان شاء الله هاد السمانه خوتي نخبطو ب couleur خوتي، السمانه تشوفوه. راح تكون unique وحده. couleur سوق بها غير طيبون. حتى خوتي صحاب الموطوات ثاني يجي يغلف، عنده couleur كيما اللي عنده زعما couleur حمراء يحب يبدلها في الكحل grenat وكذا يتمتع. بارك الله خوتي. كاربون خوتي، خوني عبد الغني جاب سيدي يحيى، سيدي يحيى جاي تحت في ال parking تاع زمزم. غني يعترف خوتي، سقسي على زمزم خوتي، غني يعترف. عبد الغني شوف دي كلش عندك، كلها من هنا كلش عندك. خوتنا كي تجي حاجة professionnelle عبد الغني خو. سماك اليوم خير بهذيك اليوم عبد الغني. هاي عندنا. سما les couleurs حتى نسا يقدروا يخدموا نسا هادو. عندنا هاملي تاع une gamme spécialement تاع نسا تبدا منا. بارك الله فيكم. مرات هاي الروج هذا. بارك الله فيك. y a beaucoup plus هاملي هم ماشيين، عندك هذا. هذه راهي tendance 2023. هاي tendance هذه. كاين هذه. red diamant. وعندنا هذا. اسمه هذايا؟ mat métallique chéri هذا. وعندنا هذا garnet red. beaucoup plus هم les couleurs اللي يحبوهم هما في فيات 500 يمشوا لي. تاع البنات هذه. في الساتان. بارك الله فيك. عندنا هنا في الموف في الساتان، وعندنا هذه بزاف شابه ايضا. شابه شابه. هذه الفان هذا vrai شباب. شابه بزاف، قوه، حاجة خوتي عالميه. حاجة. خوتي عند خونا عبد الغني. او خوتي تعرفون ماشي اي انسان يكون فيديو عنده خوتي، حاجة خوتي professionnelle، حاجة خوتي تخدم خو. هانيك. خدموا fumé ثاني، fumé ثاني خوتي، fumé خوتي، هذا fumé عالميه، تجي كدا خدمة نقية هاي. fiche technique ديالو. تاع هذا تاع ال fumé خوتي. شحال ال pourcentage تاعو شحال كذا. شنو كاين واحد ال fumé خويا عبد الغني، اسمح لي، كاين واحد ال fumé كي تخدمو كي طلع زعما، كاين واحد ال fumé فهمت الغاني، كاين واحد ال fumé كي طلع لهنايا، شنو هنا في ال coin هنايا يتنحى. وهنا يطلع لك، هنا على ال côté بدا يطلع لك. شوف، راح نهضر لك على واحد ال fumée عي. راح نهضر لك على واحد le point خير من هذا، الناس بزاف ما يعرفوش. هي كاين un film solaire يكريي un cancer peau. هيدا. bien sûr. تاع ال fumée هذاك. parce que علاش؟ مخدوم des produits chimiques وتلقاه رخيص في السوق، ما كانش. تاع 200,000. original 100,000. 100,000. البوبينه تلقاه 100,000. يعطيكم ال fumée هذاك لوجه الله كما نقولوا حنايا، parce que علاش؟ ماهوش متريتي avec des ingénieurs يعرفوا ال domaine. علاش عندنا des testeurs حنا؟ بارك الله فيك. كي دير ريبانه حره، بعد دير ريبانه ماشي حروش، يصراو عينيك يحرقوا ويبداو يديروا. بارك الله فيك. هذا انت ما تفيدش فيك، بصح شيخ كبير ولا bébé صغير. بارك الله فيك، بارك الله فيك. دخلوا عندنا n'importe واحد من عندي اورو. بارك الله فيك. سيروا على la fiche technique، عرفوا شحال تمونطي في ال véhicule. بارك الله فيك. وهذه المعلومات في وجه الله. بارك الله فيك، بارك الله فيك. même انا خدمت وما كنتش نعرف. بارك الله فيك. نبدا ندير recherche. تتعلم معه. تعلمت نهار كيما بارك الله فيك. اجتهدت في ال domaine، لقيت بلي الفيلم هذاك. اسمع، اسم fumée خوتي، fumée هذا خوتي حاجة شابه خوتي. fumée n'importe quel film، كاين بزاف des marques، عندك fiche technique ديالك خويا. بال cachet تاع l'UFA هذاك صح بلا ما نضمن. عندنا même نخدموا bâtiment، ال film solaire ماشي غير auto، bâtiment ثاني. الله يبارك. ديار. تاع شركة تقدر تخدموا كلش، الله يبارك. عبد الغني، نخدموا ثاني بوابر، les jet-skis، كلش خاوتي. اللي عنده jet-ski يحب يبدل la couleur تاعو خاوتي، حتى كيما هذا ال produit. تاع troisième 2080. هاد la marque troisième 2080 vrai original. هادي تجي في البوابر ولا في كرارس؟ في البوابر، في les T-Max، في ال véhicule هاد la référence. هذا couleur تاع الصيف، surtout عباك هادي في كاش jet ski. هيا تشوف القلو تاعو داخل كيفاش داير. ان شاء الله عندي واحد بابا كنجيبو تغلفوه ليا اخو، والله كنتفاهم نجيبو تغلفوه ليا. تاعو كيفاش داير هذا. في البحر ما يصرى والو، la référence تاعو اخر ما انتج troisième série 2004. ال bleu هذا خاوتي صحاب les T-Max، خاوتي صحاب ال moto دوكا جاي الصيف، واحد قال تاعو اخي. اروح غلف ال moto تاع والله شي باين. ال bleu تاعو تاع الصح، parce que فيها liner، ها هو ال bleu تاعو تاع الصح، parce que مخبي ها. فهمتك. هذا هو ال bleu تاع الصح، parce que عنده liner من الفوق كي تكون تراكلي باش ما يخرج عالمي يا خو. هادي كل هادو تاع من هادوما؟ وهادو c'est des couleurs نخدموا بهم les formations، الناس اللي تتعلم. اسمها دير les formations. bien sûr، عندي des gens في دبي، في قطر، في فرنسا، الله يبارك، جاوني hors. الله يبارك خوتي. اسمها عبد الغني خوتي، صحاب ال domaine يعرفوه، كما يقول لك غني على التعريف، وحنا كما يقول لك راهم يعرفوه. un garage DZ خوتي. دوك نطاقيكم le lien تاعو في الفيديو هذا خوتي، دخلوا شوفوا كاع واش كاين واش ما كانش. خصك اي حاجة خوتي راه عنده سيدي يحيى كيما زمزم. دوك ندير لكم خوتي le lien، راه في ال parking زمزم خوتي. اروح عينيك خوتي، تعرفوني بلي انا طيب، ماشي انسان ندير له فيديو خوتي. عبد الغني كي جانك عينيك مغمضين خوتي، والله يا خوتي خلي له كرسك وروح نساه، خلي له اي حاجة عيطي ليه، خلي له كروستك، عفسه، خدمة كذا. كاين جو توسوش، كاين الناس شوية موسوسه، يحبش يخلي كروسو اي انسان، فهمتي؟ بارك الله فيك. ال service تاعي هنا، le service تاعنا تاع سي كراج، عندنا parking تابع لينا. parking، بارك الله فيك. même si كنت بعيد فهنا ولا hors، نكملوا خدمتك، عندك تاعك spécial. بارك الله فيك. اسمع خاوتي، اسمع حتى خاوتي، زعما قال لكم عبد الغني زعما انسان زعما يطلع لفرنسا يخلي كرسي يخدمها له، كيعاودوا لي على 20 يوم يجي قال كرسهم قاري هنا. خاوتي هنا عندهم lavage تاعهم خوتي، lavage تسمى يجيب حتى يجيب كروستو موسخه هنا تنخسر، تدخل هنا تنخدم، يخلي كروستو خوتي عينيه مغمضين مع الطيب، ما نقلقش كاع. خويا العزيز، تحب خوتي تحب protection كروسه تاعك هذيك، واسمو P protection، paint protection film. هذا اسمه F، اسمه PPF، هذا PPF هذا خوتي على التخباش، يحبوا يديروه نساء، les jeunes، مساغر خوتي. دوكا راه جا الصيف، دوكا الصيف وقت التقلاش، ال matériel اقلب له la couleur تاع الصيف، دوكا les couleurs تاع الصيف خوتي. يعطي هذا ثاني هدي صبر معايا، اعطينا كلمة امين، اربح يا اربح جيت اربح واش امين. صح فطورك خو، لاباس؟ راك مليح؟ انا مع عبد الغني، انا مع فهمناهم كاع واش كاين واش ما كانش، على فهمناهم. دوك طاكي le lien تاعو، عطينا كلمة خويا امين، عطيناهم كلمة طيبون. الله يحفظك، عطينا كلمة على الهاتف. مرحبا بكم كذا عام هنايا. يجي قلهم هنا، يجي راه في دارو، انا راه في الدار الكبيره، يجي خاوتي تسالوا عليا. بارك الله فيك خو. انا سالوا عليا حاجه، الصدق والمصداقيه، ويسالوا عليا حاجه، كي يجي يشوف كروسو ماشي حيامن، راح يموت بالفرحه، ويسال عليا حاجة السومه، ويسال عليا حاجة ال deuxième. انا يسال عليا حاجة شنو يصدق المصداقيه، هنا ما يتخدعش ان شاء الله. اسمع هنا، اسمح لي اخويا عبد الامين، اسمع هنا كي يجي. هنا ماشي يدير لك هنايا يغلف لك ب rouleau تاع premier choix، غادي يقول لك original، troisième choix يقول لك original، وال problème يخبطك بالسومه، ولا ال problème يدي معك 30، يدي معك واحد 50، 40، 30 مليون فايده وما يستاهلهاش، فهمتني يا خو؟ يا خو دوك انا كي تجي نلقى خدام carrosserie شابه و habillé شباب وحاجه نقية ونخرج فرحان، كي تخلص زيادة معليش اخو، بارك الله فيك. déjà ما قبل ما يجي عندنا نديروا له théorie. كيفاش théorie هذه؟ نفهموا في ال produit، كاينين déjà تفهموا كلش. c'est des clients عندي لو كان تحكي له على ال PPF ولا على واسمو يعرف واش انا ما ايه. اه يعرف خير من n'importe quel واحد. علاش يبوكيني اخو؟ انا كي نعطي له المعلومة على ال produit اللي تقرا عليه خدومه. طاك طاك يروح يخرج fiche technique يقرا عليه. بارك الله فيك. كيما انت عندك SB الله يبارك ولا عندك اودي، عندك واش les options اللي كاين فيه. بارك الله فيك. تسمى ماشي n'importe quelle حاجة ديرها في طوموبيلتك ولا n'importe. بارك الله فيك ها، بارك الله فيك. نسيو ناميليوريو ال domaine هذا يروح لبعيد parce que نحبوه. بارك الله فيك. خوتي تجي عينيك مغمضين خوتي، ما داير partage خوتي. دوك نقدر ندير طاق لكم les liens، دوك تاني نزيد لكم فيديو خوتي، نحط هاد خوتي هاد live دوك نونجستري، نحطو في ال page تاعي خوتي، عندنا نونجستري خوتي. ارواح خوتي ماتي خوتي وغن ان شاء الله. كاع غير ما خوتي، ارواح تمتع، ارواح تتمتع خويا. هاوليك عندنا مليح P 300، عندنا مليح اسمو GLE، منا الرانج، منا تاني الاسا. ارواح تمتع. كاين خونا تاني تيغوان، الله يبارك خوتي، T-Max جبنا له T-Max. هذا T-Max، هذا T-Max، شفاو عليه T-Max، هذا T-Max بدون غلفو ثاني. اخويا يوسف، يوسف العالمية اخويا، الله يبارك. يسمعك يسمعك. معليش قولي، قولي شوف هذا 2022. 23. 23، الله يبارك هذا. 400، دوكا قفلنا 500. في ال 500 راح يديروا protection. protection كاع، protection هذا la couleur تخليها هي. la couleur تبقى كيما la couleur شي protection سمع تخباش خويا. خالد دوك انسان يشري موتي الله يبارك خشان على جال حاجه، على جال حاجة ماشي باش تقابلوا بزاف مليحة خو. غدوه خو كيف كاش واحد تحس هذه يجوز غادا في حومه هذا كاش مفتاح ولا خو، على بالي ناس قلبها مريض يا اخي لما رحم ربي. والله العظيم ربي يهدينا. الله المستعان يا اخو. même si كنا نقدروا نكتيفيوها، même si لا والله على بالك الانسان هذا كي ضربت له هذا الباب كيما يقولوا الباب هو الانسان هذا كي ضربت له بالمفتاح. بصح هذاك تلقى قلبه مريض، الله المستعان. قل لهم مريضه يا اخو، قل لهم مريضه، الله المستعان. حنا خدامين يا اخو، بارك الله فيه، بارك الله، بارك الله فيه. هو يعطيه المفتاح. انا واش نقول لك بلا خدمتنا باي حاجه، ربي يهديك خويا العزيز. وجميع واسمح لي عبد الغني، جميع واحد الناس اللي عنده تخبى شي تريكلا تريكلي، زعما نقول لك شو زعما هنا رسموا له ورده، رسموا له اي حاجة. نخرجوها له 100% بصح نجيبوها له 80، 90% نجيبوها. ما تبانوش ان شاء الله يا اخو. 100% كيما خرجت la maison. impossible. لا المهم تريكلا ان شاء الله ها. تكنيك كيفاش نعاودوا نبرونيوها حتى 80%. سما خاوتي نديكم le lien في تاع عبد الغني خويا خاوتي فوق ال live هدايا، وروى عنده خاوتي يجي يقولوا غير طيبون، اروح تريكلا خاوتي. خاوتي كيما يقول لك هو jour غني التعريف خوتي، وكيما يقول لك خوتي عبد الغني عنده الله يبارك عنده مشتريه بزاف، سما la liste تقعد في liste d'attente وما يطولش عليكم على كل خوتي، سما يسي ال maximum ماشي زعما تجي دوكا تشد الكراسة، ما تقدرش تشد دوكا حتى مولع دوكا. خوتي الله يبارك عنده دوكا بزاف les commandes، هنا باك كاين اربعة وكاين خونا يزيد يدخل اليوم خمسه، وتما تخرج كروسه تدخلوا زوج، راك فاهم خوتي؟ سما عنده الله يبارك خوتي الناس تقزوا ما شاء الله، parce que انسان خدام، انسان ثقة مصداقيه. دوكا خوتي اللي عنده حاجة يحب يجي يتفاهم مع هاد السمانه، يجي يماركي تولي يقعد في liste d'attente، يمدوا له rendez-vous، يخلي les couleurs تاعو. بارك الله فيك خو. حنا ال but تاعنا كي يكون le client satisfait تما نحطوه في ليت ساعه. كاينين des clients يجي يقول لي راني مزروب ومن بعد ما نروحوش بعيد، هذه عندها واحد 2 mois هي عندي، جا السيد قال لي في سمانه باش نديها ومن بعد خلاها خلاص. خويا عيط لي واش خو ça va؟ واقيلا خليتها عندي ما يجيني. صار شباحه، خرجت شابه، خرجت شابه. حتى خوتي صحاب الموطوات خوتي مرحبا بصحاب اللي عندهم T-Max يحب زعما دوك انا كلها كرهتها خو، دوكا كي تبدلها يطلع لك ال moral. حتى صحاب الموطوات روحوا مرحبا بكم خوتي. بارك الله فيك. ما يقدرش يزيد باش يبدل ولا نديروا له la même. même jour ماشي شيك امين انت عبد الغني، انت كي تبدل la couleur تاع كروسه تحس روحك جوز كروسه جديدة يا خو. هذه هي انسان. بارك الله فيك، يطلع لك ال moral. خاوتي نحبكم كاع في الله، مرحبا بكم في عند خونا امين. خوتي صدقوني، ارواح عينيك مغمضين، قولوا غير طيبون. خوتي دوك نعطيكم le lien، انا في زمزم، في سيدي يحيى، في ال parking تحت في ال sous-sol. l'équipe طيبوها، حنا ما عندو les clients طيبون بقوه، ثاني نستناو خويا ولا تقول. نحبكم كاع في الله خوتي. كاين كلش خوتي، ارواح حتى كيما يقول لك حنا زعما، حنا هنا زعما حتى يجي انسان وحده مرحبا به، حتى كي تجي مراة وحدها مرحبا بها. تجي مراة تخلي كروسته هنا عينيها مغمضين. اسمع، حنايا كيما نقولوا الرجال تاع زعما رجال يجي يخليك، رجال يجي يخلي كروستو مهني. حتى تجي كاش طفله تحب تغلف كروستها، تجي في lavage، عندنا هنا parking، كل sécurité، تخلي كروستها، دير rendez-vous. عندي cliente راهي جاية دوكا مزيره، عندها moto، عندها ارواح جاية دوكا. خلي صباح تجي خوتي مرات تخلي كروستها لهنايا، كزعما مرات تحب، كاين يحبوا تبدلوا كروستها، تحب تستيكيا protection هذه، تحب تغلفها، تبدل لها couleur جديده، تخليها هنايا، دير لها rendez-vous تاعها، تبع في الانستغرام ولا كي تكملها خوتي، دوك كي تكملها الخدمة تاعها اي تجي كبي كروس. ما خوتي هنا بلاصة محترمه، هنا بلاصة خوتي اكو عن طيب ان شاء الله. نحبكم كاع في الله خوتي. le savoir هذايا و le métier هذايا ما راناش محتكرينه غير لينا، راه كاين رانا نديرو des formations. الله يبارك خويا. يفتح وحاب يطور في المجال هذا. سما ça fait plaisir، سما كل وكل يا خو، ça fait plaisir. الحاجة اللي قليل يديرها، الحاجة اللي الله قليل يديرها يا خو. والله غير عندي الله يبارك. الله يبارك. واش نقول لك، نشوفهم عبا كي نشوفهم لحقوا واحد le point تاع النجاح نفرح. اسمح لي امينه، الحاج عبد الغني، هاد الحاجة قليل يديرها يا خو. الانسان يوريه ال métier تاعو اي واحد خويا. والله غير عندي الله يبارك خو. la base تاعي راها تاعهم la même base. ça fait plaisir. يحب يزيد ياميليوريها، يحب savoir هو واش راهو حاب. بارك الله فيك، ça fait plaisir يا خو. واحد ولا زوج راهم بزاف. ça fait plaisir. وكيما يقول لك واش واحد كيدعي لك ولا يدعي لك يما ولا يدعي لك بابا، هذه حاجة كيما يقول لك رزق على ربي يا خو. انت تخدم ونقول لك حاجة هذه، وربي سبحانه يزيد يبارك لك، تخدم اكثر من اللي خدم. الناس ماكش قلبها مريضه، يشوف يخاف جور يقولوا كاين ناس تحسد، اللي يقولوا دير les métiers تاعي، الناس تحسد. هذا رزق ربي، هذاك ال métier علم وخلي الناس تتعلم وفرح الناس، وربي سبحانه يزيد يبارك لك في الدنيا هذه يا خو. بالك le point هذا اللي لحقت ليه درك، بالك الناس هذوك اللي دوك انت يا مرة تعلم لها وليدها وتشوف وليدها يخدم، وليدها évita طريق العوجه خو. اما تلقاه في الليل تدعي لك في قيام الليل، باباه يدعيك بالخير خويا، هو مستجاب خو. ايه كاين عفايس ماشي هكذاك، بارك الله فيك. ça fait plaisir خاوه. دوك عليك خدمة بزيادة تبعث له ليه، هو عنده يبعث لك، بارك الله فيك خو. البارح جاني véhicule نخدم عند poseur تاعي. الحاجة الاولى قال لي ودي دخل هذاك، الله يبارك. الله يبارك، ça fait plaisir bien sûr جوكتي. que ce soit تربيه، que ce soit خدمه. الحمد لله، هذا من فضل ربي. خاوداني الحق دوكا في ال live، دوك كوبي يعاود يشوف كاع عند خونا امين. دوك لكم خوتي le lien، طاقيكم عند خويا عبد الغني، دوك طاقيكم كاع le lien، خويا امين ثاني ربي يحفظهم. خوتي نحبكم كاع في الله، مرحبا بكم عند خويا عبد الغني. الصحة صحة سحوركم، طيبون الرجالة طيبوا، هادو كاع جاو يخدموا خوتي كاع في قوه. شوفوا خوتي هذه protection، نديكم حاجة تشوفوها هاوليك، هاوليك فراش عندنا هديه، الله يبارك خو. وما غير خشين امين، حتى ما ماشي خشين يجيو مرحبا بهم. حتى اللي عنده ماروتي سويفت، اسمع حنا كاع سواسي، زعما نقولوا ماروتي ما يجيش، حنا ماروتي يجي خويا، ماروتي يجي، الطو يجي، سويفت يجي، كاع يجيو ان شاء الله. ماشي زعما normal خويا، ارواح خويا عندك moto تجي، ماشي زعما حنا بالوجه، حنا كاع كيف كيف، حنا هنا نقيموا رجال، ماشي زعما عندهم ما خشين يتقيم، حنا كاع كيف كيف. بارك الله فيك. زعما كاين زعما لازم يدخل عنده زعما غير الخشين، حنا كاع. واش نشوف واش راح يخلص هذا، راح يخلص. بارك الله فيك، كاع كيف كيف. par contre اللي عنده matériel يقدر يزيد الريق. يزيد رجله، اللي عنده سويف خاوتي، عنده ماروتي، عنده اسمه هذيك كاع اي كروسه. بارك الله فيك. قال حنا نقيمو كاع الناس، حنا خاوتي ماشي زعما يجيني خاوتي زعما يجيني واحد SV نقيمو، يجيني حنا خاوتي حنا داقليه كاع، ما حنا داقليه، حنا والله ما عندنا، حنا الناس عندنا كاع سواسية خوتي. مرحبا بكم خوتي، موطوات كاع يجيو. انا دوك جبت له تي ماكس، هايك ها انا تي ماكس، دوك تي ماكس خوتي تاعي، دوك واحد اليومين تبعوها في الفيديو ان شاء الله. وحبيبنا قريب يوجد ان شاء الله، اهو وليدي قريب يوجد، اهو وليدي وجا وليدي اسمع، او وليدي قال لك انا ثاني جبت الرنج تاعي خوتي، نعاود فين تاني ستيكيتو عندنا ثاني في الجيالو خوتي. اروح ما تندمش، اروح خويا تتمتع خويا. هادو خوتي تبعونا غير في ال page تاع انستغرام. امي عطانا اخر كلمة عبد الغني. نحبكم في الله و ça fait plaisir. رمزي يا عبد الغني خويا انت، الله غير خويا انا خويا انت عبد الغني يا عبد الغني. مرحبا بكم. في اي عبد الغاني، دوك انا دوك نجي نخدم عند معرفتي، ماشي اي انسان نخدم عنده. دوك كاين ولاد فاميليا، بصح انا نخدم وين نلقى معرفتي، وين نلقى راحتي، وين على بالي بلي ما نتخدعش. ما كيخلي كروسي عيني مغمضين، خليها سمانه 10 ايام، مانيش نقعد نخمم، فهمتني خو؟ والله كاين des gens كيما هذا راهو عندي فايت 20 jours. 20 jours ملي خلاها لك يا. جا لهنا لقى service parking كاين. يعني فهمتي. شوف عبد الغني، اسمح لي خويا، اسمح لي، دوك الناس تخاف تخلي matériel، surtout matériel الخشين. ياخذك يجي انسان يمد لك مفتاح ويروح، عباك هذه حاجه، عباك هذه تسوى عبد الغني، هذه حاجة كبيرة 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 بزاف خويا، فهمتني خو؟ دوك انسان يخليك matériel خشين، دوك واش يخاف؟ يقول لك يبدلوا les pièces، يعاودوا لي، يبدلوا les jantes، فهمتني خو؟ اسمح لي، دوك واحد اخر يقدر واش يدير؟ يطلع حاله، يبدل له jante، ما يفيق لهاش، والله ما يفيق لها، فهمتني خو؟ انا كي خلي في عباد ثقه، عيني مغمضين يا خو. دوك انا ماشي اي انسان نجيب له، نكذب نخاف ثاني، نكذب عليك نخاف، ماشي اي انسان نديلو. دوك كاين عباد مش كاين عباد خويا، ماشي ما نجي نقول الناس كاع خداعين الا ما رحمه. نخاف يا خو، انا نخاف على matériel surtout صراو كيما ال moto هذه من قبل. Sans citer les noms، طاحوا له كاع عند جماعة خدمها، صاقوها، طاحوا بها. ما صرحوش. ما صرحوش. السيد والله ما فاق لها، صاحبو اللي فاق لها. سبحان الله. قال يا له voilà ال réservoir ما كانش هكذا. قال له يا خويا معليش، عاود لي الكاميرا. يبان نهار عاود قلب الكاميرا، لقى بلي يا ودي خرج بها السيد، طاح له. قال لي والله غير ما غابني والو، لو كان غير قال لي بلي voilà بلي قال لي سخف. بارك الله فيك، بارك الله فيك، سبحان الله. امورات يصراو، mais حنايا نسهروا ونخدموا ونتعبوا. قال لك تهلاو في سيدي علي، يخدم معاكم سيدي علي. سيدي علي، سيدي علي، شكون سيدي علي؟ قال لي كتب لي سيدي ايمن، كتب لي commentaire، تهلاو في سيدي علي. سيدي علي والله غير نتهلاو فيه. سيدي علي يقول لك هاني. كنتم سما خاوتي، surtout matériel خشين خاوتي، ماشي اي انسان تخليه له مفتاح وتراح. الناس الا مرحبا، كاين ناس ما تخافش ربي، يقدر دوك يسرق لك phare، يطلع لك الموت، تقدرش تعرف خويا، تقدرش تعرف. سما خاوتي، سما كي تجي تخلي مفتاح وتروح، سما تكون العباد. خوتي هنا عند عبد الغني، انا ني نضمن خوتي، كما انا خوتي طيبون، انا نخدم عنده خوتي. ها انا matériel تاعي جبته له، جبته TMAX ثاني، ما تقدرش نجيب لك ثاني، نجيب لك fourgon، ستيكي لي fourgon ثاني، يا fourgon نعاودو كاع، غير نبدلو كاع couleur يا. صحابي عندهم matériel، بعد يجيبوا يقول والله عندي كونغو، يقول لك واش راك تاكل خبز؟ انا وين صحيح. الله صح، الله صح. احنا نديرو كيما نقولوا في الدار هذه، عندنا هذه الولاية المصداقيه، la deuxième des choses. المصداقيه، والله غير المصداقيه يا. عندنا matériel راه هنا ويبات. يبات يعني. غير يتخدم. عندنا service lavage، عندنا service. لا لا، خادي كما سيدي يحيى parking sécurité، كل sécurité ب les agents مع الدخله، ماشي اي انسان يدخل خوتي. سيدي يحيى parking خوتي عند زمزم، parking تاع زمزم حاجه. Effectif رانا فايت 20 خدام. الله يبارك، ما شاء الله. كاع كاين اللي راهم هنا معنا. طاقم فدوك يشوفوا كاع، الله يعافيه. 20 خدام. قال لك لا symbole، جيب symbole نخدموك symbole. والله يا خويا سفيان، سفيان، شوف سفيان، تبعني بي عبد الغني جور، انايا عبد الغني وطيبون كيف كيف. عبد الغني جور انسان كيما حنايا، كبا انسان خدام يا خو، فهمتني يا خو؟ حنايا والله يا خويا عبد الغني ما نقيموش. انا في حياتي انا انسان اللي لاباس به، والله غير زوالي نقيمو انا. فيكم هذه، سامحني قطعك، كنت داير نخدم في BM. ال siège تاعي deuxième تاع بويره. خاوتي اسمحوا لي خاوتي، عنده deux sièges، عنده في هنا في سيدي يحيى وعنده في بويره ثاني. 12 سنة يا. تاع بويره معروف معروف في عبد الغني تما. كنت طيبون، commenta لي واحد قال لي انت راك تخدم bien هكذا. رجعت. Sûrement قلت لك قال لي راك تخدم bien على خير تاع بروطوار. الناس اللي تخدم في البروطوار. انا نحيي n'importe quel واحد ناض من البروطوار، انا نفتخر بها parce que انا نهار خدمت مع الكوار قالوا لي منين اكتسبت هذه الخبره؟ اكتسبتها من طريق. بارك الله فيك. علمتني كيفاش نخدم. الحمد لله، هذا من فضل ربي. بدينا من zéro وجينا جاي. الله يحفظك خوتي اللي كيما انا ويخدم برا ولا حتى نستعرف بيه. اللي عنده ال symbole. كان بيت الحق ليه. بارك الله فيك خوتي. حبيبي، نعرفو عنده دوري واقع. نعرفه نعرفه، الموضوع تاعو نعرفها. روج ما كاين الفوتو ديالو. واقع نعرفه، زيرالدا. الله تيبازا. تيبازا. خوتي نحبكم كاع في الله، مرحبا بكم عند خونا عبد الغني في سيدي يحيى. دوك نطاقي le lien تاعو خوتي، دوك نطاقي le lien تاعو فوق الفيديو، فوق ال live هذا خوتي. ما راحش تندم، ارواح خويا. كي تجي عنده قول له بعثني طيبون، كي تجي قول له بعثني اخينا. شوف كي تجي قول له بعثنا اخينا، كي تجي عنده عبد الغني كي تجي كاينه حاجة يقول الله يحفظك عبد الله يحفظك عبد الغني، بارك الله فيك. خوتي كي يجي يقولوا غير اخينا ريكريك، روح اي موت يقولوا غير ابعثني، يقولوا ابعثني اخينا خوتي ريكريك ما شاء الله خوتي. خوتنا مقبل جاو قلت انت خير ال prix. ال prix انت خيرته ولا انا خيرته؟ والله غير ياك ما نكذبوش. هكذا يا خويا صافي فيها. هو عبد الغني شبعان يخدم عبد الغني، على بالي على بالي يا خو عبد الغني شبعان يا خو يخدم، يا خو عبد الغني يخدم جرا يا خو réglé، بارك الله فيك ça fait plaisir الحمد لله. وانا هنا عن طيب يا خو، هنا راك عن طيبون، هنا جو راك عندي يا خو. هنا راك عندي، انا جو راك عندي ولا عنده كيف كيف يا خو، والله راك عن طيب ولا كيف كيف. هذاك في الدار روحك. عبد الغني كلمة اخيرة خويا. يا خويا مرحبا بالجميع، surtout ملي تجي عند الطيبون يا خويا راه يا خويا الله يحفظك. بصح الله غالب موصين. الله يحفظك خويا عبد الغني، الله يحفظك خوتي، نحبكم كاع في الله خوتي، صحة صحابكم خوتي، السلام عليكم. السلام عليكم.